أنا مش طالبة كتير، كل اللي كان نفسي فيه كلمة حلوة، حضن يطمني، نظرة تقولي انتي لسه في عيني زي ما كنتي زمان. بس كل يوم يعدي بحس اني لوحدي جوه بيت المفروض يكون أماني، وأكتر حد بحبه هو اللي بيكسرني. أنا بريت أخاف منه، أنام وأنا ببكي وبسأل نفسي كل ليلة، هو لسه بيحبني ولا أنا بقيت هم تقيل عليه؟ في ستات كتير عايشة مع أزواجهم بس مش حاسين إنهم متجوزين رجالة بجد. البيت مليان ناس بس القلوب فاضية. إزاي تبقى معاها وهي مش حاسة بيك؟ فين الكلام الحلو اللي كانت بتستناه منك؟ ولا خلاص بقيت توزع الكلام ده على كل الناس وهي لأ؟ فين احتوائك؟ فين إحساسك؟ ولا افتكرت إنك لما تبقى جاف وقاسي تبقى كده راجل؟ اللي يفتكر إن الرجولة في الغلظة يبقى عمره ما فهم الرجولة. اللي ينام ومراته بتعيط جنبه يبقى فقد إنسانيته قبل ما يفقد احترامه. اللي يخليها تشتاق لحضن أو كلمة طيبة ويبخل عليهم ده مش شريك حياة، ده وجع مستمر. في رجالة فاكرين الست خلقت تخدم وتطبخ وتسكت، بس نسيوا إن الست دي أم وبنت وأخت. نسيوا إنها روح محتاجة حنية مش أوامر. مين قال إنك لما تتعصب وتزعق تبقى قوي؟ القوة إنك تحتوي، تسامح، تحضن، تسمع. القوة إنك تبقى أمان. في رجالة بيضحكوا وبيهزروا بره البيت ويرجعوا يكشروا للي مستنياهم بدفى وابتسامة. فين العدل؟ فين الرحمة؟ ولو فشلت العلاقة يرموا الغلط كله عليها، رغم إنه هو القائد والمسؤول الأول عن نجاح البيت. كل وجع بتحسه مراتك هو انعكاس لطريقتك معاها. كل نظرة خوف سببها انت، وكل لحظة كره انت اللي زرعتها. اسمع كلام نبيك، استوصوا بالنساء خيرا، وقال خيركم خيركم لأهلي وأنا خيركم لأهلي. يا رب ارزق كل زوج قلب رحيم ولسان طيب وحضن دافي يكون أمان لمراته. ويا رب ما تخليش ست تبكي من وجع ساكن معاها. يا رب اجبر بخاطر كل ست مكسورة في بيتها، واهدي كل راجل نسى يعني ايه يكون سند. لو الفيديو ده لمس قلبك ساعدنا توصل الرسالة لكل قلب محتاجها. شارك وانشر واشترك في القناة، يمكن تكون سبب في تغيير حياة. دمتم في أمان الله.